عند الحديث مع صاحب السمو الملك الأمير تركي الفيصل لابد أن نتوقف عند محطة مهمة تتعلق بالمغفور للملك فيصل. في محطات كثيرة تتعلق بالمغفور للملك فيصل، بحاول قدر المستطاع أن أتوقف عند بعض المحطات في الحديث معك. تفضل. أبي أرجعك إلى تصريح كان في مايو سنة 2008 في جريدة الشرق الأوسط، ذكرت فيه أن الملك فيصل خدم والده الذي واجه من غالوا في الشأن الديني واتهموا الملك عبد العزيز بأنه خرج عن تعاليم الدين فيما عرف بالصراع مع الإخوان. تعلم الملك فيصل بعد ذلك كيف يواجه الغلو والتطرف. دور المغفور للملك فيصل في مواجهة ما أسميته بالغلو والتطرف في ذلك الوقت، إذا أمكن تشرح لنا إياه أكثر. الملك عبد العزيز الله يرحمه كان هو المعلم الأساسي للملك فيصل في كل ما تصرف فيه، وهو كان يذكر ذلك في أحاديثه، ليس فقط الخاصة ولكن أيضا في أحاديثه العامة. فطريقة الملك عبد العزيز الله يرحمه مع هؤلاء كانت بداية بمحاولة السياسة والنقاش والحوار. ولو تراجع تاريخ تلك الفترة لوجدت أنه عقدت عدة لقاءات بين الملك عبد العزيز الله يرحمه ومن كان ينتقده في تصرفاته، خاصة فيما يتعلق بالدين والشريعة والسلوك. فعقدت عدة لقاءات ومؤتمرات وجرت حوارات مختلفة في الرياض وخارج الرياض، في البادية، في كافة المجالات اللي كان ممكن للملك عبد العزيز أنه يحاور ويحاول أن يقنع من ينتقده بوجهة نظره، ويقول لهم إذا أقنعتوني فكان به. فعلى سبيل المثال عقد مؤتمر كبير جدا في مدينة الرياض في ذلك الحين، التأم فيه أكثر من حسب الأعداد التي ذكرت في كتب التاريخ عن ذلك المؤتمر أكثر من 3000 شخص من كانوا إما مناهضين أو مختلفين مع الملك عبد العزيز في تصرفاته وتوجهاته، أو من الناس الذين كانوا يؤيدوه. واحتكم في هالأمور هذه بالمشايخ، مشايخ الدين اللي هم يعني كان هو يثق في أنهم سيكونوا عادلين في ما يقروه من أمور. فهذا كان أسلوب الحوار. ثم عندما لم ينجح الحوار توجه الملك عبد العزيز للحزم في محاربة هؤلاء، وسعى إلى إطفاء الفتنة التي أشعلوها في المنطقة في تلك الأيام، والتي كانت تأثر ليس فقط على وضعنا في المملكة ولكن أيضا على المحيط، في الكويت مثلا، في العراق، في غيرها من المدن والدول المجاورة للمملكة. فهذا ما قصدت به عندما ذكرت أنه الملك فيصل كان تعلم من الملك عبد العزيز مثل هذا الأسلوب، فكان دائما يفضل الحوار. كان له دور المغفور للملك فيصل في هذا الحدث تحديدا؟ يعني كان هو نائب في الحجاز عندما قامت هذه القلاقل في المنطقة، وكان بدون شك يتابع ما يحصل. وعندما يأتي الملك عبد العزيز لمكة في فترة الحج أو في فترة رمضان أو في الفترات المختلفة التي كان يقيم فيها، فطبعا كان يطلع على ويبدي برأيه في كيفية التعامل مع مثل هذه الأمور. إنما مثلا واقعة السبلة اللي حصلت ليس بعيدا من مدينة الرياض، شمال الرياض هنا، في أي سنة؟ في سنة أعتقد 28 ميلادي أو حولها. الملك فيصل لم يشترك فيها لأنه كان نائب في الحجاز، ولكن يعني كان على اطلاع
بما يحصل فيها، ولا بد أنه شارك في إبداء رأي في فترة من الفترات لهذا الأمر. إذا بنتقل إلى زاوية أخرى الآن، المغفور للملك فيصل تقلد استلم مقاليد الحكم في المملكة العربية السعودية. نعم. كان في نوفمبر سنة 64 ميلادي. نعم. المشهد كيف كان وقت استلام المغفور للملك فيصل؟ طبعا في وقتها كنت أنا الآن في الولايات المتحدة الأمريكية، في الولايات المتحدة. بحكم نعم. متابعتك أو ما قرأته لاحقا عن بدايات فترة استلامه للحكم، كيف كان المشهد؟ بدون شك يعني كان هناك أمور مهمة داخليا، إن كان من ناحية تولي الملك فيصل قبل أن يصبح ملك منصب نائب الملك في حضور وغياب في عهد الملك سعود الله يرحمه، والتوافق اللي صار بين الاثنين على تولي الملك فيصل هذا المنصب. بعض الأمور التي طرأت والتي استدعت من العائلة المالكة في ذلك الحين أنهم يبدوا رأي في كيفية تصريف الأمور، عندما أريد لأن لا يستمر هذا الوضع، النيابة في الحضور والغياب في عهد الملك سعود. نعم. فهذه كلها كانت الأمور، يعني أنا في أمريكا يعني اللي أسمعه زي ما يقولوا أسمع طراطيش وليس صلب الأحداث اللي حصلت في ذلك الحين. لكن دعني أقول لك أنه يعني في يوم قبل أن يصبح الملك فيصل، النيويورك تايمز اللي هي الصحيفة الأمريكية الشهيرة في أسبوعيا يوم الأحد تصدر مجلة اسمها Sunday نيويورك تايمز. فكان يوم الأحد اللي هو سبق تولي الملك فيصل الملك، على غلاف هذه المجلة الشهيرة صورة الملك فيصل ومقال طويل عريض إنما كان ولي عهد ونائب للملك في الحضور وغياب، ومقال طويل عريض يشيد بما قام به الملك فيصل الله يرحمه من تطور وإنجازات في ذلك الحين. فأنا طبعا اطلعت على هذا الأمر مع أني يعني كنت ساكن خارج الجامعة. فثاني يوم وأنا ذاهب للجامعة وعند دخولي لبوابة الجامعة استقبلني المسؤول عن الأمن في الجامعة وقال لي العميد يريد أن يلتقي بك. عميد الجامعة. فذهبت طبعا أنا بدون سابق انذار، بدون سبب، يعني ماني عارف. فجلست أمامه مثل ما أنا جالس أمامك وقلت له سعادة العميد أنا هنا، ماذا تريد يعني؟ فرد علي قال لي تركي ماذا نعمل الآن؟ فأنا استغربت، يعني قلت له إيش تبغانا نعمل يعني؟ فقال لي أجل ما سمعت الخبر، أنا راح بالي على المقال اللي طلع كان منشور قبلها بيوم. فقلت له إلا أنا قرأت المقال هذا. قال طيب ما دام صار أبوك ملك الحين إيش تبغانا نفعل؟ فأنا طبعا فوجئت، لم يدخل في خاطري مطلقا. ما كنت أصلا تعرف أنه هو كان أبدا يعني، ولا جاني خبر. طبعا هذيك الأيام ما كانت في وسائل التواصل الاجتماعي أو حتى هواتف يعني ممكن الواحد يعتمد عليها. يعني إذا كنت تبغى تكلم المملكة يبغى لك توقف في طابور لين يحصل لك فرصة إنك تكلم. ففوجئت. فقال لي العميد، قال لي الآن لازم نتخذ إجراءات، يعني لابد من توفير حراسة وحماية لك يعني لي أنا.
فاعتذرت منه وقلت له أرجوك لا حراسة ولا إجراءات أمنية، لي الآن 5-6 سنين في الولايات المتحدة ما كان في أي حراسة، وأرجو أن نستمر على ذلك. فهذا اللي كان المشهد بالنسبة لي أنا عندما صار الملك فيصل. طيب أنا استحضر كلام للأمير خالد الفيصل. نعم. في تصريح له كان في مارس 2009 ذكر فيه: وفي عهد الملك فيصل واجهت البلاد تحديا من جهة أخرى تمثل في المد الشيوعي الذي رزحت تحت تأثيره دول أخرى في المنطقة، وتمكنت سياسة الاعتدال التي ظلت المملكة تنتهجها من تجاوز تأثيرات هذا المد الشيوعي والملك فيصل وسياسة الاعتدال اللي انتهجها. شنو اللي ممكن تضيفه لنا هنا تتكلم عن سموك عن دوره تحديدا؟ اللي أقدر أضيفه أنه يعني الملك اتبع أسلوب الملك عبد العزيز الله يرحمه في محاولة الحوار والصبر على ما يأتينا، خاصة من هم أقرب الناس إلينا في العالم العربي من مساوئ أو من تحديات كانت تعتبر جذرية ولها شأن كبير، خاصة في علاقة الملك فيصل بمصر وبالمرحوم الرئيس جمال عبد الناصر. وأعطيك خلفية أنه عندما قامت الثورة في مصر 52 في عام 52 الملك عبد العزيز الله يرحمه كان الملك فيصل في زيارة خارج المملكة، كان في أوروبا، فبعت له برقية وقال له قبل ما ترجع المملكة مر على مصر وتعرف على من قام بالثورة. فرجع فعلا للقاهرة وطلب من السفير السعودي أن يرتب له لقاء مع مجلس الثورة، وفعلا أتى محمد نجيب وبقية أعضاء مجلس الثورة والتقوا بالملك فيصل، وقال لهم الملك عبد العزيز يسلم عليكم ويقول لكم احنا علاقتنا بالملك فاروق كانت علاقة أخوة وعلاقة متميزة وقوية، لكن أنتم الآن تمثلوا الشعب المصري، ومن هذا المنطلق فإحنا معترفين بكم وحنبقي على علاقتنا الخاصة بالملك فاروق. فاعتبروا أنه هذا يعني دليل على حسن نية فيما معناه. أنا طبعا ما كنت حاضر هذا، بس هذا من اللي سمعناه بعد كذا. وعندما خرج من اللقاء هذا الملك فيصل، هو اللقاء كان فقط مع محمد نجيب ولا كان مع مجلسات الثورة؟ كلهم أعضاء المجلس كلهم حاضرين، وكان يعني جرى حوار يعني معاهم. فأحد الضباط اللي كانوا حاضرين قال للملك فيصل: شكرا يا سمو الأمير على ما تفضلت به، احنا اعتبرونا يعني أخوة ومقدرين لصراحتك في التعامل معنا وإلى آخره، ونتطلع إن شاء الله إلى مستقبل يعني في توطيد العلاقات. والملك فيصل لما خرج من الاجتماع سأل السفير، قال له: مين هذا الضابط اللي تكلم في هذا الاجتماع؟ فقال له: هذا جمال عبد الناصر، البكباشي جمال عبد الناصر. فالتفت الملك فيصل على أخوانه وقال لهم: أكيد أنه هذا هو الشخص الفعال في المجلس. المهم، فتكونت علاقة شخصية بين الملك فيصل والرئيس جمال عبد الناصر، وتطورت إلى أن تصبح علاقة عائلية من ناحية التزاور. لما الملك فيصل يروح لمصر مع الوالدة مثلا كان يدعى للعشاء في بيت عبد الناصر وزوجته وعياله، ثم يرد لهم الدعوة كان له بيت هو في مصر الجديدة، ويأتي عبد الناصر مع عائلته ويتعشوا مع الملك فيصل والوالدة وإلى آخره. يعني استمرت هذه العلاقة الشخصية لفترة، الخمسينات استمرت بدون شك، يعني استمرت وبقيت قوية وإلى آخره، إلى أن بدأ الرئيس عبد الناصر يحاول أن يتدخل في شؤون المملكة ويوجه بعض إن كان صح التعبير بعض اللكمات الإعلامية ضد المملكة.
وضح لي هذه سموك أكثر. يعني البدايات، يعني إذا كانت العلاقة كانت إيجابية وهو بدأ بتوجيه ما أسميته باللكمات، أول شيء ليش كان يبي؟ هل هي محاولة للسيطرة يعني كانت؟ لأنه رأى أنه يعني هو كزعيم في مصر لابد أنه أمره ونهيه يكون هو السائد في المنطقة، وفسر بعض الإجراءات التي حصلت من قبل المملكة، مثلا في زيارة المرحوم الملك سعود الله يرحمه لأمريكا بعد حرب السويس، ولقاء أيزنهاور وبداية الصحافة الأمريكية تشير إلى دور رئيسي أو رئاسي للمملكة العربية السعودية في المنطقة وإلى آخره. يبدو أنه بدأ يتحسس من ذلك، وتطورت الأمور وصارت يعني نشبت بعد ذلك الحرب الأهلية في اليمن في عام 62 ميلادي، واللي هي طبعا يعني المملكة لم تعترف بالثورة التي حصلت هناك، واستمرت في تأييد الإمام الإمام محمد حميد الدين اللي هو كان الرئيس الشرعي لليمن. وقامت الحرب الأهلية، ثم أرسل عبد الناصر الجيش العرمرم لليمن في مساندة الثورة. نقدر نقول ان حرب اليمن كانت بداية الخلاف الحقيقي بين جمال عبد الناصر والملك فيصل. تقدر تقول هذا. وطبعا رافق هذا الخلاف زي ما ذكرت لك اللكمات الإعلامية اللي كان يكيلها الرئيس عبد الناصر، ليس فقط للمملكة كنظام ودولة والى آخره، وإنما للملك فيصل شخصيا. في الكام سنة اللي فاتوا كانوا السعوديين بيجيبوا ناس يمنيين ويدربوهم ويدوهم أسلحة ويديهم فلوس، ويجيبوا واحد من الأمراء من عيلة حميد الدين ويقولوا لهم ادخلوا اعملوا كمائن للقوات المصرية علشان تموتوا كام واحد مصري، وأما يبتدوا يضربوكوا اجروا وادخلوا جوه السعودية، وإحنا كنا سايبين السعودية ما بنعديش الحدود. النهاردة سياستنا تختلف، احنا تركنا الأرض دي للقوات اليمنية والقبائل اليمنية، ولكن إذا حصل أي عدوان في اليمن أو إذا حصل تسلل في داخل اليمن إلى الأرض اليمنية من السعودية، فإحنا لابد أن نضرب قواعد العدوان، ومش بس نضرب قواعد العدوان، نحتل قواعد العدوان، وده عمل نستطيع أن نحققه. معركة اليمن معركتنا، ثورة اليمن ثورتنا. فالملك فيصل الله يرحمه رفض أن يتبع نفس الأسلوب مع الرئيس الراحل عبد الناصر، ومنع وسائل الإعلام السعودية في ذلك الحين، وهي لم تكن كبيرة أو ذات نفوذ كبير، ولكن لها تعريف بأنها سعودية، أنها تتعرض بالمثل
إما لعبد الناصر أو لمصر، واستمر في صبره على هذا الأمر إلى أن انتهت حرب 67 وصار الانسحاب المصري من اليمن وصار مؤتمر الخرطوم. أنا راح أوصل حق مؤتمر الخرطوم سموك بعد قليل، لكن أنت ذكرت يمكن في اللقاء السابق أن كنتوا يعني في المنزل عندما تجتمعون مع المغفور الملك فيصل الساعة 7 على جهاز الراديو. نعم. وكنتوا تستمعون إلى بعض الأخبار، وواحدة من المحطات المهمة اللي كان الملك فيصل يحرص على سماعها كانت إذاعة القاهرة. ذكرت ما في شك لمن كان يستمع لإذاعة القاهرة وكانت خطب عبد الناصر لمن كان يتعرض إلى المملكة العربية السعودية، كيف كانت ردة الفعل عندكم داخل البيت؟ أكثر ما سمعت من الملك فيصل شخصيا في مثل هذه الأمور قولته الله يهديه فقط لا غير. واستمر على هذا النهج طوال هذه اللي اعتبرها سنين العجاف في العلاقة بين مصر والمملكة في تلك الحقبة من الزمان. فزي ما ذكرت لك بعد حرب 67 وانسحاب الجيش المصري من اليمن، وجاء مؤتمر الخرطوم اللي تواجه فيه الرئيس عبد الناصر مع الملك فيصل، والموقف اللي اتخذه الملك فيصل بالرغم مما كان يكال له من لكمات إعلامية وحتى دسائس لقلب النظام وإرسال مواد عسكرية لما كان يرجى منه أن تقوم ثورة في المملكة من قبل مصر ومؤيدين لها. جمال عبد الناصر كان يسعى لقلب النظام في السعودية. نعم. وبالإضافة إلى أنه أثناء الحرب اليمنية طائرات مصرية قصفت مدن سعودية، أبها وجيزان ونجران اللي هي على حدود هذا كلامك أيضا أنا استحضره هنا سمو الأمير على هالجزئية اللي تفضلت فيها. ذكرت أنت في جريدة الشرق الأوسط كان في مايو 2008 مواجهة للنزاعات اليسارية عن المغفور للملك فيصل في المنطقة وطموحات الرئيس جمال عبد الناصر في قلب الحكم في المملكة ثم قصف المملكة بالطائرات أثناء حرب اليمن. نعم. كانت في محاولات عديدة من جمال عبد الناصر لزعزعة أمن المملكة، أكثر من محاولة. يعني طبعا أنا ما كنت مطلع على التفاصيل في ذلك الحين، ما كان لي شأن يعني في، لكن ما سمعت لاحقا ما نسمع يعني كان في محاولات، كان في بعض الأشخاص الذي ألقي القبض عليهم بعد أن اكتشف أمرهم في محاولة انقلاب على الحكم وغيرها من المحاولات، مثل ما ذكرت لك يعني إنزال معدات عسكرية بالباراشوت لما كانوا المصريين يتوقعوا أنه حيكون في من يستقبلها ويستخدمها ضد الحكم. المهم انتهى هذا الأمر في مؤتمر الخرطوم عندما الملك فيصل صرح بأنه هو لازم يؤيد مصر والرئيس جمال عبد الناصر في مواجهة الاعتداء الإسرائيلي اللي حصل. مؤتمر اللاءات الثلاثة، مؤتمر الخرطوم، اللاءات الثلاثة. وقدم من الدعم من المملكة ومن الكويت ومن ليبيا في ذلك الحين لما سموا بدول المواجهة، وهي مصر والأردن وسوريا. يعني سوريا حتى ما حضرت مؤتمر الخرطوم، كان عندهم أمور داخلية هناك تتعلق بحزب البعث والخلافات الدائرة بينهم. أنا عند 67 أيضا بتوقف بعد شوية عند رسالة نسبت للأمير ممدوح عبد العزيز، لكن قبل قليل ذكرت موضوع ثورة 52. نعم. كيف تراها سموك؟ هل هي ثورة حدثت في مصر 52 أم هو انقلاب حدث في مصر 52؟ عبد الناصر انهزم، ما كان من الملك فيصل الله يرحمه إلا صقه كف
فالرئيس ديغول بعد اللقاء هذا أعلن أن فرنسا حتعاقب المبتدئ بأي عمل عسكري. كانت معلومات سربت للرئيس عبد الناصر عن حشود إسرائيلية على حدود سوريا. المناوئين لجمال عبد الناصر اللي هم جماعة الإخوان المسلمين، وفتحت لهم المجال في المملكة العربية السعودية. إلى أي مدى هذا الكلام دقيق؟